ظهر بوسط جزيرة العرب على حين لا تجمع أشتات قبائلها كلمة رجل يقال له زهير بن جذيمة بن رواحة، أحد بني عبس بن بغيض بن ريث بن غطفان، وكان كثير الغزو، وقد بسط ملكه وسلطانه على أكثر ديار معد بن عدنان. يعينه في الأمر بطانة لا مثيل لها، أولهم ابنه الداهية قيس، وقد أسماه لذكائه قيس الرأي، ولم يكن يحدث أمرا حتى يستشيره. وثانيهم بنو بدر الفزاريون، الذين كانوا أهل حذاقة بالتعارف والتحالف، فقد جمعوا أشتات غطفان على كلمة واحدة وعلى دين زهير بن جذيمة. وثالثهم بنو زياد، ورئيسهم الربيع، إذ كانوا أهل تجارة يبيعون السلاح والخيل، فكانوا خير عون لزهير في إمداده من خيل وسلاح. وسائر فرسان غطفان، لا سيما بني مرة الذبيانيين، ورئيسهم سنان بن أبي حارثة، وبني غالب العبسيين، ورئيسهم شداد بن قراد. لكن السيف الذي كان به زهير ينصر دوما هو الفارس والشاعر عروة بن الورد، أحد بني عبس، ثم بني غالب، ثم بني زيد. وكان أول غزوه على بني أبيه هوازن وقيس عيلان، ولما دانت له انصرف إلى تميم. فلما رأت بكر بن وائل قوته وسطوته، حلفه رئيسهم قيس بن خالد الشيباني على ألا يغزوه ولا يغزوهم، ولا يعين عليهم ولا يعينوا عليه. وكذلك فعل ملك اليمامة هوذة الحنفي. وكان لا يغير على حمى ملوك الحيرة كما أشار عليه ابنه قيس. وعلى إثر ذلك دعاه الملك المنذر بن المنذر إلى قصر الخورنق، وسماه رب معد، وخلع عليه وجعله ملكا، ثم تزوج ابنته ملوية. وقد استفاد من ملك زهير الربيع بن زياد، فصار قنطرة بين أسواق الجزيرة كلها، وصارت غطفان حامية قوافلها وضعائنها. وقد غنمت الفوارس من حروب زهير مالا كثيرا، غير أنه لما استتب له الأمر وأرخى أعنة الحرب وانصرف إلى المتاجرة وغشيان الأسواق، ضاق الحال على المقاتلة، فلم تكن لهم صنعة يعرفونها غير الإغارة والكسب منها، وكان يغلب عليهم الإسراف في اللذة والكرم، حتى افتقر كثير منهم وتصعلك، في حين اغتنى سرة غطفان. نجد، ساحة بني رواحة. أقبل عروة بن الورد على ساحة بين بيوت بني رواحة قوم الملك الزهير، فوجد فيها ناسا من أفناء غطفان حول قيس بن زهير وحمل بن بدر، وهما يلعبان الميسر، فاتفق أنه اقترب منهما ساعة فاز سهم حمل بن بدر، فزجر الناس وصاحوا. فقال قيس: عزمت عليك يا ابن بدر أن نعود، فتكون الجزور كلها لمن فاز منا مرتين. فقبل منه حمل ذلك. ثم إن عروة شخص ببصره إلى الجزور، فإذا هي ناقة عظيمة قد قطعت وصارت أشلاء، ونظر في عينيها فصارت تخيل إليه أنها تنظر الفائز الذي سيحوزها، وتذكر ساعتها ما أصاب الناس من القحط، وتذكر كيف هلكت أموالهم حتى تغير وجهه. ولم يلحظ هذا التغير إلا رجلا وقف بجانبه عليه رداء أحمر فاخر، ربعة بين الرجال، ليس ببدين كقيس بن زهير ولا بنحيل كعروة بن الورد، يتقلد سيفا فاخرا. فالتفت عروة إليه لما سد خياشيمه عنبر الهند الذي تضوع من الرجل، وعرفه عروة منها قبل أن يبصره. فقال الرجل: قد سمعت الزجر غير بعيد، من فاز منهما؟ فقال عروة: فاز سهم حمل بن بدر. فقال الرجل مبتسما ابتسامة الخبير: والله لن يرضى قيس بن زهير حتى يفوز سهمه، وإني لا أعلم ما بين هذين من تنافس منذ حداثتهما، وهما على هذا التنافس يحبان بعضهما حبا جما. ثم أذهب ابتسامته فقال:
ما لوجهك يا ابن عمي؟ فأجابه عروة: عجبت لأناس يلعبون بالمال ويقامرون يا ربيع، وفيهم بنو أبيهم وهم في أضعف حال. هل أهدوا هذا الجزور لفقير من بني عبس أو ذبيان، أو مسكين من أشجع أو أنمار، أو المحتاجين من بني عبد الله بن غطفان؟ فقال الربيع بن زياد: ما منهما يا عروة إلا قد أهدى وأطعم بني أبيه، لكن العطاء وحسب لا يغني شيئا. الفقر والغنى من حيلة الإنسان، وإن جل من افتقر من أهلنا إنما افتقر بإضاعته المال، وإنهم يوم كانوا في خفض وغنى أهانوا أموالهم في الشهوات والميسر والتنافس على العطاء والنوال، فالآن يهينهم المال في الزمن المحل. فلو أن كل فقير في غطفان قسم ماله بالتسوية على فقرائها لما لبث المال يوما أو بعض يوم حتى يرتد إلى أغنيائها. وأنت يا عروة أراك وهبت كل مالك لفقراء بني أبيك زيد وغيرهم، وكنت ذا خفض وعيش طيب، فهل أغنيت شيئا؟ فسكت عروة سكتة من لا جواب عنده، إذ أنه عرف من كلام الربيع وأنكر، وقد قطع حديثهما زجر اللاعبين وصياحهم، إذ فاز سهم قيس في هذه النوبة. وصاح قيس فرحا ورافعا القداح: المنيح المشهر يا حمل، المنيح المشهر. فقال عروة للربيع: بقيت جولة واحدة، من فاز فيها حاز الجزور. ثم تنفس وقال: خذ الحق مني يا ابن عمي أو دعه، دنياك هذه مثلها كمثل الميسر، اللاعبون فيها نحن والموت، يظل يفوز سهمنا ويفوز على المنية حتى تفوز المنية علينا في آخر جولة، ثم لا يبقى في الدنيا إلا حمد الناس وحديثهم، ولا أبتغي وراء ذلك شيئا، فلمن أجمع المال؟ فإننا تحت الصبر بعد موتنا سواء، وأنت الثري وأنا المعدم. فهز الربيع رأسه هزة من لا ينوي المعارضة. وبينهم كذلك إذ أقبل عليهم رهط منعمون يتوسطهم شأس بن زهير، وفيهم حذيفة بن بدر وعمارة وأنس بن زياد ومالك بن زهير في آخرهم. فصاح فيهم شأس: بني غطفان هلموا إلى مجلس الملك. فرمى كل لاعب سهمه، ونهض الجميع إلى مجلس الملك زهير بن جذيمة. نجد. مجلس الملك زهير بن جذيمة بن رواحة في بيت كبير نصب للملك زهير أبي شأس مخصوص لاستقبال ضيوفه. ترى أشراف القوم وسراتهم يدخلون من الباب الكبير في مقدم البيت، ولا يؤذن لسواهم الدخول. وترى في أدبار البيت لدى الباب الصغير فقراء القوم ينظرون وينتظرون أن يؤذن لهم فيدخلوا. يضم المجلس كل بني رواحة من عبس، وكل عميد جرار من بني غالب وبني مرة وبني زياد من عبس، وهم ثلاثة: الربيع وعمارة وأنس، وبني بدر كحمل وحذيفة ومالك وغيرهم، وسائر سرات غطفان، وعروة بن الورد فارس غطفان وشاعرها. ثم في صدر المجلس ترى ملكا مهابا معظما، أبو شأس رب معد وطاغية نجد وما حولها، وعن يمينه أكبر أبنائه وهو شأس، وعن شماله ابنه قيس. دار الشراب في المجلس وطاب الحديث فيه، ولما فرغوا من حديثهم أذن أبو شأس للفقراء بالدخول واحدا تلو الآخر، كل منهم يذكر حاجته ويعرض طلبته وهنوته. فكانوا كلما دخل رجل انتسب إلى بيت من بيوت غطفان فيصيح الملك في الأشراف وينظر أفيهم رجل من أسرة ذلك الطالب المستهنئ، فإن كان سأله أن يهب ابن عمه شيئا من ماله، فإن لم يكن فمن طعامه. وقد كان
حتى دخل رجل من بني زيد رهط عروة بن الورد مع نسائه مقنعات سود المعاصم من الكد، وقد أعطاه عروة من ماله من قبل، فشق عليه أنه افتقر ثانية ولم يملك ما يعطيه، فصاح الملك زهير: انتسب. فقال الرجل: أنا أحد بني غالب أبيت اللعن ثم بني زيد. فنظر الملك إلى عروة إذ لم يكن من زيد غيره، فأطرق عروة، فقال الملك: هلا أمددت ابن عمك يا ابن الورد؟ عندئذ ود عروة لو تشق الأرض وتبتلعه، فإنه قد افتقر لكثرة عطائه. فلما آنس الربيع منه ذلك قام فقال: أنا أعطيه، فهو ابن أبي غالب بن قطيعة بن عبس، فلو كان عند عروة مال لم يبخل به على غطفاني، ولكنه أفقرته السماحة. فنهض عروة مغضبا فقال وهو يصيح في المجلس: بل أفقرنا انتهاؤنا عن الغزو. فدهش أهل المجلس من صياح عروة، وأتبع كلامه بقوله: يا أبا شأس، لقد كنا خير أحياء معد، وأغناها وأخفضها لما كنا نغزو القبائل ونكسب بسيوفنا ورماحنا. فقال الملك: ويلك يا عروة، ألم تعلم أن كل معد هادنتنا، ومن لم يهادن قد غلبنا، حتى دانوا لنا رغم أنوفهم؟ فهل يليق بنا ما كان يليق بهم؟ وهل نحن مثل إحدى القبائل؟ إنما نحن أسياد الناس يا عروة، تؤتى إلينا الجزية يدفعها لنا الناس عن يد وهم صاغرون. فقال عروة: إننا في زمن محل، وأنت أعلم أبيت اللعن بحال الناس في الشتاء، فما يؤدونه من جزية لا يغني شيئا، فلماذا نهيتنا عن غزو الحجاز وتهامة؟ فصاح شأس: ما هي ابن الغريبة، أصراخ ومراء في مجلس الملك زهير؟ ثم نهض الربيع بعدما أمسك بيد شأس وحمله على الجلوس، فقال: يا عروة، ألم تعلم أننا هادنا عبد الله بن جدعان سيد أهل مكة ومن والاهم في المدر والوبر، وأنهم يؤدون الجزية في كل موسم؟ فقال عروة: هذا أمر تهامة، وما ضرنا إن غزونا الحجاز. فنهض رجل يقال له عقبة أحد بني أشجع، أمسك بمقبض سيفه فقال: أهل الحجاز ويثرب أحلافنا نحن بني أشجع في مدر ووبر، فنحن وإياهم مصطلحون على أن الدم الدم والهدم الهدم، ولسنا بقاطعين أحبلنا معهم، وعلى ذلك تعاهدنا مع زهير بن جذيمة، فإن ابتغيتم وراء ذلك خرجنا على غطفان إذ لم تفي بعهدها. فأمسك عروة بمقبض سيفه وقال: أما أنا لا حلف ولا هدنة ولا عهد بيني وبين أحد من أهل الحجاز وتهامة. وانصرف تاركا المجلس، ثم التفت إلى شأس بن زهير وقال له: ستعلم يا شأس يوما أنه لا ينجب إلا الغريبات. وولى وهو لا يلوي على شيء. لم ير عروة بدا من استئناف الغزو الذي أوقفه زهير على الحجاز وتهامة، فاصطنع فريقا من الصعاليك لنفسه يغزو بهم أهل الحجاز وتهامة، وجعل لهم كنيفا من الشجر بماوان يغيرون ويغنمون، ثم يقسم الغنيمة بالتسوية بين كل الصعاليك. وصار هذا دأبهم، حتى صارت غطفان إذا أراد الواحد منهم أن يكفى نفقة عياله أرسله إلى عروة ليتعلم القتال لديه ويكسب. ومن أولئك عبد لشداد بن قراد يقال له عنترة، أنجبه من أمة له يقال لها زبيبة، وكان عنترة أسود اللون طويلا جدا نحيلا باديا نواشره. استفاد من ملازمة عروة، فتعلم الضرب بالسيف وركوب الخيل والرمي، وأحاط بأنواع السلاح، كما تعلم الشعر إذ كان يسمعه كثيرا من عروة. وكان أشبه أهل الكنيف بعروة، ليس في نحول جسمه وحسب، وإنما في الجوع إلى المجد والحمد. ولولا عروة
لما عرف عنترة ذلك من نفسه، فقد أحس لما برز في أصحاب الكنيف ولمع اسمه أنه أشرف من عبد، وهاجت به الوساوس، سيما أنه كان يدري طوال حياته أنه من صلب شداد العبسي، وإن الذي وضعه في حضيض قومه لسواده ولكون أمه أمه. فتفرقت نفسه بين هاتين المنزلتين، وصار هو ذاته لا يعرف أين ينزل نفسه. كان الكنيف يضم كل ضعيف أو جريح من غطفان، وكان عروة ومن معه يطعمونهم ويأتون لهم بمن يطببهم، حتى إذا استد ساعده وردت عليه صحته أعطاه عروة السلاح وكلفه بالغزو والصيد. ومن أولئك الحارث بن ظالم المري، ومالك بن حمار الفزاري، حتى سماه الناس عروة الصعاليك. الحجاز. ذو العشيرة. كمن عروة ومن معه بذي العشيرة غير بعيد عن يثرب لناس من كنانة، وقد جعل عروة في كل بلد بالحجاز وتهامة عينا يأتيه بالأخبار متنكرا في هيئة بائع. وبينهم ينتظرون القوم إذ لمح عروة ظليما من النعام، برز وهو قريب ما بين المنسبين ينتقل بين حفر شتى، ولمح عنترة وهو يراقبه، فتبسم عروة ثم سأله عنترة عن صنيع الظليم، فأجابه عروة: إنما يعود بيضه، وهذا ذكر تدور إناث النعام معه حيث دار، وإنه ليضربها كلها وينتج منها، ثم إنها تترك بيضها في العراء، ويذهب النعام ويعود ليحضنها، وإن الظليم يتخذ من إناثه واحدة تكون عقيلتهم تعينه على احتضان البيض. فنظر عروة إليه وتبسم أنه وجده قد أخذته الدهشة، وتابع الحديث فقال: أي عنترة، تعلم أن في هذا الظليم المصلم آية لنا. قال عنترة: وكيف ذلك؟ قال عروة: النعام أكبر الطير جسوما، غير أنه لا يطير، وما ضره ذلك مع سرعة منسميه المتقاربين، فهو آية في الفرار. واعلم أن الناس في حربهم بين كر وفر، فلا يستغني بالكر من لا يحسن الفر، سيما نحن معشر الصعاليك، حسن الفرار عندنا مقدم على كل شيء، وقد كان من سبقنا من الصعاليك أعدى الناس وأسرعهم. فقال عنترة: فالكر إذن يحسن في موضعه، وموضع لا يحسن فيه إلا الفر. قال عروة: هذا ما أردته، لا غنى للصعلوك عن رجليه، وإنه ليستغني عن أمه وخالته وعن أبيه وأمه. فانظر إلى سرعتها الآن وهي تفر من القافلة القادمة. فتعجب عنترة وقال: تالله هي أعدى من الإبل وأسرع. قال عروة: إن عدوها يشبه عدوى الخيل، والآن استنهض الرجال، فقد دنا القوم. فقال عنترة قبل أن يقوم: أرجو لك يا عروة أن تتخذ أنثى عقيلة، كما لهذا الظليم عقيلته. فتبسم عروة وأسر شجونه، فقد كان عروة عقيما لا يكاد يزوجه أحد لهذه العلة. فلما اقتربت قافلة كنانة وصارت قاب قوسين أو أدنى، كر الصعاليك عليهم كرة رجل واحد، فقتلوا الرجال إلا من انهزم، وقاتل عنترة قتالا عجيبا، وأسرف الحارث بن ظالم في القتل، وقد قتل من الصعاليك نفر قليل، واستاق البقية الإبل والمتاع والنساء. ثم إنهم قبل أن يرتدوا إلى الكنيف بماوان قعدوا لتقاسم الغنيمة، فلما فرغوا من الإبل هموا بتقسيم النساء، فوقعت عين عروة على واحدة معها رضيعها، وكانت ترضعه بثدي مثل حق العاج، فأحب عروة أن يتسرى بها، وصارت من سهمه. نجد. ماوان. ثم عاد عروة ومن معه وقد حملوا جثث قتلاهم على أقتاد النوق المذكرات ليؤدوهم
إلى أوليائهم. ولما جن الليل وأراد القوم الاستراحة والأكل والنوم، دخل عروة على المرأة الكنانية في خيمة له، وكان قد ثمل من غبوقه، فقامت من الخوف وهي تبكي، فشق جيبها ليرى حق العاج الذي أعجبه في الصباح، فاتقته بيدين رقيقتين، فأمسكهما بقوة وجذبها إليه وهو يهمس في أذنيها: لا تخافي، سأتزوجك كما يليق بك، وابنك الرضيع مذ الليلة هو ابني. فقبل ثغرها وقبلت ثغره طويلا، ثم واقعها وجعل يواقعها الليل كله حتى وهن، وكان آخر ليلهم حديث في الفراش وهم عراة مستلقون. نظر في عينيها وآنس منها عشقا، وأيقن أنها علقته، فقال لها: ما اسمك؟ قالت: سلمى بنت المنذر، كنانية من بني غفار. فقال: وما اسم ولدك؟ فقالت: اسمه حسان بن... فقطع حديثها وصاح: حسان بن عروة الصعاليك. نجد. بيت شأس بن زهير. اجتمع في بيت شأس نفر من وجوه غطفان، وفيهم أخويه قيس ومالك وعقبة الأشجعي وعمارة بن زياد. وأنكر كل منهم ما عدا قيس صنيع عروة وفريقه، فذكروا ما قد يخلفه من البغضاء عند أحلاف غطفان في القرى والبادية، وجعل كل رجل يشتم عروة، كل ذلك وقيس يأكل ثم يأكل. فنظر إليه شأس فصاح: ما لك يا قيس؟ ألا تنبس؟ متى يفسح طعامك المجال لكلامك؟ ولما فرغ قيس من أكلته قام فاغتسل، فعاد يخبر قومه: ما يضركم صنيع عروة، وقد خلعته غطفان وخلعها. فقال عقبة: لكن الكنيف ما ينفك يؤوي شباب غطفان، وليس الناس عن أمره غافلين. فقال قيس: صدقت، لكن بأس غطفان يحملهم على الإذعان، ولا شيء يحملنا على المهادنة. ثم قال عمارة: إن أهل مكة يشتكون تعرض عروة ومن معه لقوافلهم وقوافل ضيوفهم، وفي هذا مفسدة عظيمة لتجارتنا معهم. فأجاب قيس: يا ابن زياد، أنا وأخوك الربيع نعلم علم اليقين أن ربحكم من كنيف عروة أثقل من خسارتكم في أسواق مكة. فقال عمارة متعجبا: وكيف ذلك؟ البحرين. هجر. أبصر عروة بن الورد شخص الربيع بن زياد في وسط سوق هجر ينتظرهم هناك بين أخلاط من العرب والعجم والنبط وصياح التجار وشجار بين باعة وبين نفر من أعراب عبد القيس، وبصحبة عروة الحارث بن ظالم وعنترة. ولما اقتربوا منه فإذا هو يأكل من تمر هجر أكلا لما، وتهلل وجهه إذ رأى الصعاليك الشمط الذين اختلط بياض شعرهم بسواده من نوائب الدهر، رآهم مقبلين عليه وقدم لهم التمر، وقد أعد ما طلبوه من السلاح الكثير والخيول، وكان أول ما أبرز منها القوس والسهام الخفيفة. ناولها لعروة، ثم نقلها عروة لعنترة فقال: جربها. فرمى عنترة رمية نحو السماء فقال: ويل أمي، إنها خفيفة جدا، تزور عن الشرع زورارا كأنها ورق. وجعل عنترة يتفحص الشرع فإذا هو متين سيره، فقال الربيع: هذا السير الحميري الذي عز نظيره. ثم سأل الربيع عروة: أهذا عبد شداد بن قراد؟ فقال عروة: هو عبد شداد واسمه عنترة، والسلاح بيده ألعاب. فقال الربيع:
عجبت له والله. ثم أخرج سلاحا آخر وقال: وهذا السيف الأبيض الخفيف سيف الهند، يأتي به تجار البحرين من الهند منذ عهد عاد. فنقله عروة إلى عنترة وقال: ما أليق هذا السيف بك؟ فتفحصه عنترة وملء عينيه الدهشة. وبين هو يتفحص السيف الهندي حتى أتاه الربيع برمح صلب وقال: وهذا يا عنترة الرمح الخطي، يصنعه قيون البحرين. فتأمله عنترة ثم شخص إلى الربيع، فقال الربيع: أرجع البصر وانظر إلى أسفل الرمح. فأشار بإصبعه إلى أسفل الرمح وقال: انظر كيف تتابع كعوبه، هذا الذي يقال له مضطرد الكعوب، وقد أحكم صنعه، وسنانه كما ترون من حديد، ستجده لامعا في النهار كأنه ضوء النار. ثم نظر إلى عروة فقال مازحا: ومن غير ابن زياد يأتيك بكل أداة تقر لها عين الشجاع. فتبسم عروة وقال: أحسنت يا ابن عم، وإن أموالك تنتظرك خارج السوق، فأرسل رعيانك ليسوقوها. ثم سأل الربيع الحارث: من الرجل؟ فقال الحارث: اسمي الحارث، أحد بني ذبيان ثم بني مرة. فتأمل الربيع عيني الحارث فوجد فيها قبولا لم يعهده، وآنس منه ذكاء وشجاعة. ثم قال: وما خبرك؟ قال الحارث: أتعرف رياح بن ظالم وأبيه ورهطه؟ فقال الربيع: بلى والله، قد قتلوا جميعا إبان غزوة هوازن. فقال الحارث: فذاك أخي، قتله خالد بن جعفر العامري، ولم يبق من رجال أسرتي غيري وغير ابن أخي المثلم، وقد افتقرنا وأقترنا، ونساؤنا كثير، نقوم في محنتهن أنا والمثلم. فقال الربيع: أوليس سنان بن أبي حارث صهرك؟ فقال الحارث: بلى. فقال: أوليس يكفيك قوت يومك؟ وماله كثير جدا. فقال الحارث: قد فعل والله، وما قصر عن عطاء يوما، غير أنني تصعلكت كي لا أعيش وكلا، وإنما أبعدني فقري عن عشيرتي، وها أنا مع خير غطفان كلها، عروة الصعاليك، أكسب رزقي بسنان رمحي. فاقترب منه الربيع وجعل يديه على كتفي الحارث فقال: هل لك في مال كثير إذا عدت معي إلى ديارنا؟ فوالله لقد ألقي في قلبي محبتك، وإن لوجهك نور لا عهد لي به. فأطرق الحارث ساعة ثم قال: بل أختار القتال على النوال، وأختار الحزونة والشرف على السهولة والترف. فأعجب الجميع بفصاحته، وودعوا الربيع ومضوا في سبيلهم. نجد ماوان. ثم عادوا بالسلاح إلى الكنيف، وعرضها عروة على القوم رجالا ونساء، ففرحوا به، ما خلا سلمى التي لم تكتم همها عن عروة لما اختلى بها في بيته، فعانقته وقالت: يا خير الناس، أكل الدهر كر وفر، ألا تستقر بين صدري وحجري؟ فضحك وأراد تقبيلها، فاتقته بيدها وزورت عنه، ثم عادت واعتنقته، فقالت بصوت هادئ شجي: إني أخشى أن أعدمك. فاعتنقها بقوة، ثم واقعها إلى وقت السحر، وهمس في أذنها قبل أن ينام: إني يا سليمة لا أحتمل أن تلم مهمة أو ملمة على ناس من أهلي لهم علي حق، وأنا عند ذلك فقير لا معول علي. أليس هذا عظيما؟ أليس هذا؟ ثم غلبه النوم، واتفق ذلك أن نام عنترة في بيته مضاجعا سلاحه بعدما أرقه الطرب والسرور.
تهامة، عسفان. خرج عروة في منسر مكون من 30 خيالا بخيول كواسع، تخالها من سرعتها أنها إبل سوام تنجو وتنفر من وحش مخيف. وخرجوا بنبالهم وقوسهم وكلابهم يطلبون الصيد بعسفان غير بعيد عن مكة، فثمة تسرح الظباء وتمرح. وقد كان عروة قبل هذا اليوم يخرج في طلبهم برجل لا خيل عندهم، وأنشأ عروة يقول يغني لهم: دعيني أطوف في البلاد لعلني أفيد غنى فيه لذي الحق محمل، أليس عظيما أن تلم ملمة وليس علينا في الحقوق معول. فتنشط الرجال وطربوا لكلمته، ثم تخيروا موضعا استقروا عنده ينتظرون الظباء. وبينهم ينتظرون إذ نظر عروة إلى عنترة فقال له: أي عنترة، أتدري ما السنيح وما البارح؟ فأجابه: أنت أعلم، ما السنيح وما البارح؟ فقال: السنيح ما جاءك عن يمينك، والبارح ما جاءك عن شمالك. وإن الناس لتتشاءم بالبارح وتتيامن بالسنيح إلا هذيلا، فإنها تتيامن بالبارح وتتشاءم بالسنيح. فقال عنترة: فما نصنع إذا سنحت الظباء؟ أنتركها اقتداء بهذيل أم نطلبها تيمنا بها كما الناس؟ قال عروة: إذا سنحت طلبناها، وإذا برحت أغرنا على هذيل. فضحك وضحك الرجال وقال: على كل حال إذا عرضت الطرائد فعليكم بالضبوء. فقال عنترة: وما الضبوء؟ قال عروة: أن تلتصقوا بالأرض تسترا من الطريدة، حتى إذا اقتربت رميناها بأسهم وأطلقنا الكلاب على من لم يصب منها. ولما عرضت الظباء اقتربت واحدة منها من الرجال كأنما يسوقها سؤال: ما هذه الريح؟ ووجد عنترة عروة ينظر فيها ويبتسم، فقال عروة: ما أحسنك وما أشبهك بسليمة. نجد، ماوان. ولما عادوا بالصيد إلى الكنيف دخل عروة على سلمى وهو أشعث أغبر، ووجدها غضبة لا تريد أن تكلمه، وهو يترضاها ويزين لها ما أتى لها به من ظباء عسفان، حتى وقفت بين يديه ومسحت الغبار عن وجهه وصدره وهي تقول: ألست تاركا ذلك الضبوء وذلك الصيد؟ ألا ترى أنني في غدوك أظل وجلة خائفة، وأنت لا تخاف على نفسك، وأني في رواحك أجدك أغبر من ضبوء صيد تارة ومن قسطل معركة؟ وعلى ما ألقيت بنفسك إلى التهلكة مع هذا النصيب القليل من اللحم؟ أي غنى تطلب يا عروة وأنت تقسم كل مالنا على أصحاب الكنيف؟ فقال عروة: ويلك يا سليمة، ومن يطعم أبا صبية أفقره الدهر هو وولده؟ وهل أمنت إن تخلفت عن الصيد أو الغارة أن أموت في فراشك؟ أم تحسبين أني لا أخاف؟ إني والله لا أخاف، ولكنني أمضي إلى الغنى على خوفي ووجلي، فالفقر أخوف عندي من الموت، فإن في الموت عذر، وفي الموت راحة مني ومن غبار الذي تشتكين منه يا ابنة منذر. فألقى اللحم وترك البيت وهو غضبان أسف. رآه الحارث بن ظالم خارجا فتبعه حتى ابتعد عن الكنيف. وصار عروة يشكي همه للحارث، وجعل يشتكي ثم يشتكي حتى قال: اسمع يا حاري، عندي كلمة. فقال الحارث: أنشدنا جعلت فداك. فأنشد عروة: أرى أم حسان الغداة تلومني، تخوفني الأعداء والنفس أخوف، لعل الذي خوفتنا من أمامنا
يصادفه في أهله المتخلف. إذا قلت قد جاء الغنى حال دونه، أبو صبية يشكو المفاقر أعجف. له خلة لا يدخل الحق دونها، كريم أصابته خطوب تجرف. نجد. بيت الملك زهير. وقف شأس بن زهير بين يدي والده الملك، وفي المجلس إخوته، فقال الملك: أراك معدا للسفر يا شأس إلى العراق، فبلغا تحيتي للملك أبي قابوس ولأختك ملوية، وأوصي صهرك خيرا بزوجه، وأحسن تهنئته. فقال شأس: لبيك وسعديك. ثم قال مالك بن زهير: أي شأس، من يصحبك في الرحلة؟ فقال: العير المحملة بالهدايا، وفرسي وسيفي. فقال مالك: ما سألتك عن دابة ولا أداة، تسافر وحدك يا شأس، فهل عسيت إن ارتحلت وحيدا أن تتخطفك ذئاب الأعراب؟ فضحك شأس طويلا، وقال قبيل انصرافه: يا مالي، تالله قد عجبت من كلامك، أأخطف وأنا ابن الملك زهير؟ رب معد، لا يكون ذلك والله. ثم التفت إلى مالك تارة أخرى وقال: يا مالي، إذا قتلت وصرت هامة تصيح في صبر، أبيت في قبر مظلم وأنا صد عطش، فهل أنت مدرك ثأري؟ فقال قيس وهو يضحك ولم ينتظر جواب مالك: أين تراك تقتل؟ كأني بك وقد قتلت بالكناس أو باليمامة، وصرت هامة تصيح وتحدث الأحجار. فقطعه الملك زهير قائلا: صهن يا قيس، فوبيت الله لا يقتل شأس إلا ويعقبه يوم أغر على الأعراب محجل. فاذهب يا شأس، وعليك هذه الحلة الحمراء التي لا تنبغي إلا للملوك وأبناء الملوك، ليعلم الناس أنك ابن زهير بن جذيمة بن رواحة. نجد. ماوان. أقبلت نساء الحارث بن ظالم في غداة يوم مطير إلى ابن عمهم مالك بن حمار، وهو نائم منذ العشاء على الأرض، مستلق على ظهره، منفوخ بطنه، بعد أن أكل من فضلة جزور للحارث بن ظالم. فقد اعتاد أن يجيء كل عشاء إلى مجزره ليأخذ بقايا اللحم. قام وهو ناعس في منزلة بين النوم والإفاقة، ووجد خده وجنبه متعفرين بالتراب، فجعل يحت ويزيل عنهما التراب، حتى قالت إحداهن: هلا قمت فأعنت بنات عمك يا مالي؟ فقال بصوت من استفاق لتوه: وأين الحارث؟ فقل: إنه يشتكي من رمد في عينيه. فقال مالك: أولم تجدن في الكنيف غيري ليعينكن؟ فقل: ما حسن أن نستعين بغيرك وأنت ابن أبينا ذبيان. فرأى مالك عنترة وهو مار، فقال لهن: اذهبن فاستعن بهذا العبد الشمردل. فقالت إحداهن: رب عبد صالح خير من حر طالح. فقام فصفعها، فرآه عنترة، وأتاه مغضبا فقال: يا مالي، تلطم ابنة عمك، وما أرادت منك غير إعانتها؟ فقال مالك: إليك عني يا عبد. ولما أراد أن يستلقي أمسك به عنترة وصرعه أرضا وجعل يصفعه، كل ذلك والنساء مفزوعات لا حيلة لهن. فقال عنترة وهو مستو عليه: تنام كل عشاء وبطنك منفوخ كأنك خيمة أو عريش مجور، فما أنت وأنت على كل حالة طليح عاجز بأنفع من بعير تعب محسر يكاد يهلك. ولم يكن مالك بدعا من صعاليك الكنيف، فقد تفشى العجز والكسل فيهم بعدما تنعموا وأخصبوا وتمولوا، ونبتت فيهم نابتة عاجزة إذا دعيت إلى الصيد أو الغارة اثاقلت إلى الأرض.
وصارت النساء يجهدن في استنهاض الرجال والاستعانة بهم. خرج إليهم عروة في يوم اختبأت فيه كلاب البيت من البرد القارس متقلدا سلاحه، نظر في سوادهم فمجهم، واستقر في وسط الكنيف وصاح: اسمعوا كلمتي يا قوم. فاجتمعوا حوله فصاح فيهم: يا أصحاب الكنيف، أراكم بعدما أخصبتم وتمولتم صرتم كما الناس ونسيتم ما اصطلحنا عليه، وانقلب المنكر معروفا والمعروف منكرا. أبيت كل ليلة وعرسي سليمة بنت المنذر تلومني فيكم، فأذهل عنها وأتركها تسهر اتقاء عذلها ولومها. فقد قلت لها أني لن أقعد عن تطوافي وغزوي ولا عن عطائي ومنحتي، والله لا يهلك بنو زيد. فقد قلت لها أني لن أقعد عن تطوافي وغزوي ولا عن عطائي ومنحتي، والله لا يهلك بنو زيد ولا بنو معتم بن قطيعة بن عبس ولا غيرهم من ولد غطفان، وأنا حي وعندي نفس أخاطر بها في سبيلهم، أغنى لأجلهم وأقتر لأجلهم، أبيت ماجدا ومالي مال امرئ مقتر، والله ما أنا تارك ما أنا فيه ما أعنتموني، وإن قتلت وحملت فوق أقتاد ناقة مذكرة. ثم أنشأ يقول: أقلي علي اللوم يا ابنة منذري، ونامي فإن لم تشته النوم فاسهري، ذريني ونفسي حسان إنني بها قبل أن لا أملك البيع مشتري، أحاديث تبقى والفتى غير خالد، إذا هو أمسى هامة تحت صبري، تجاوب أحجار الكناس وتشتكي إلى كل معروف تراه ومنكر، ذريني أطوف في البلاد لعلني أخليك أو أغنيك عن سوء محضري، فإن فاز سهم للمنية لم أكن جزوعا وهل عن ذاك من متأخر، وإن فاز سهمي كفكم عن مقاعد لكم خلف أدبار البيوت ومنظر، تقول لك الويلات هل أنت تارك ضبوءا برجل تارة وبمنسر، ومستثبت في مالك العام إنني أراك على أقتاد صرماء مذكر، فجوع بها للصالحين مزلة مخوف رداها أن تصيبك فاحذري، أبى الخفض من يغشاك من ذي قرابة ومن كل سوداء المعاصم تعتري، ومستهنئ زيد أبوه فلا أرى له مدفعا فاقني حياءك واصبري، لحى الله صعلوكا إذا جن ليله مصاف المشاشي آلفا كل مجزر، يعد الغنى من نفسه كل ليلة أصاب قراها من صديق ميسر، ينام عشاء ثم يصبح ناعسا يحت الحصى عن جنبه المتعفر، قليل التماس الزاد إلا لنفسه إذا هو أمسى كالعريش المجور، يعين نساء الحي ما يستعنه ويمسي طليحا كالبعير المحسر. ثم أشار بإصبعه إلى عنترة وقال: ولكن صعلوكا صفيحة وجهه كضوء شهاب القابس المتنور، مطلا على أعدائه يزجرونه بساحتهم زجر المنيح المشهر، إذا بعدوا لا يأمنون اقترابه تشوف أهل الغائب المتنظر، فذلك إن يلقى المنية يلقها حميدا وإن يستغني يوما فأجدر، أتهلك معتم وزيد ولم أقم على ندب يوما ولي نفس مخطر، سيفزع بعد اليأس من لا يخافنا كواسع في أخرى السواء المنفر، نطاعن عنها أول القوم بالقنا وبيض خفاف وقعهن مشهر، ويوما على غارات نجد وأهله
ويوما بأرض ذات شث وعرعر، يناقلن بالشمط الكرام أولي النهى، نقاب الحجاز في السريح المسير. يريح علي الليل أضياف ماجد كريم، وما لي سارحا مال مقتر. صاح عنترة: أحسنت ولبيك يا عروة الصعاليك. فقال عروة: ادعو 40 خيالا. ففعل عنترة، فأبوا الخروج مع عروة إلا قليلا منهم، قالوا وهم رزح وباد عليهم التعب: لقد أعيانا البرد يا عروة، أين تنطلق تهلكنا في هذا الخلاء؟ فقال عروة: ويلكم، لقد نقص الزاد على النساء والصبية، وأرى بعضكم قد استأثر بطعامه وماله، فمن يطعم المعدوم؟ فقال مالك بن حمار: اعتذر منهم وسيعذرونك، فليس معك شيء. فصاح: أما أنا لا أعذر نفسي بترك الطلب. يا قوم، تروحوا تروحوا، فإما غنى وخفض يفرح، وإما موت أو حمام مبرح. فخرج وليس معه إلا 20 رجلا. الحجاز، بادية مزينة. أغار عروة وأصحابه على نفر من بني مزينة معهم أموال ونساء، وفيهم فارس شجاع قتل غير واحد من أصحاب الكنيف، لم يفر من المعركة على أن جل أصحابه قتلوا. وكانت فيهم امرأة لا تهاب شيئا، تحمس الرجال وتستفزهم، حتى بلغ بها أنها تعرت من ثيابها وقالت: لستم بعولتنا إذا لم تمنعونا. فنظر إليها عروة إذ أعجبته، وبين هو مشغول بها إذ جاء كبشهم إليه، فطعن مراكل فرسه، فهوى عروة في الأرض، وجعل يبارز رجلا. وكان عنترة قد فرغ للتو من قتل أكثر الرجال، فقعد يراقب ذلك الكبش من بعيد وهو يبارز عروة. فتنفس عنترة وأمسك بقوسه، وأخرج سهما من جفيره، وقالت له نفسه: والله إنك بطل، ولا أنت خير جفير لسهمي هذا. ثم شد السير الحميري وأرسل السهم، فلم يخطئ السهم ناصية الفارس، فسقط سريعا مخضبا بدمائه. ولما رأى عروة المال الكثير الذي غنموه، وأيقن أنه لن يبيت في الكنيف جائع يطوي بطنه، بكى فرحا وأنشأ يقول: قلت لقوم في الكنيف تروحوا، عشية بتنا عندما وان رزحي، تنالوا الغنى أو تبلغوا بنفوسكم إلى مستراح من حمام مبرح، ليبلغ عذرا أو يصيب رغيبة، ومبلغ نفس عذرها مثل منجح. ثم قعد الصعاليك لتقاسم الغنيمة، وحرص عروة على أخذ تلك المرأة الشجاعة التي كانت تحمس الرجال، إذ وجد فيها مسدا لخلله وقضاء لحاجته، فما كان أحوجه إلى امرأة تأمره بالشجاعة والكرم وتنهاه عن الجبن والبخل. وجد فيها ما لم يجد في سليمة، غير أن الصعاليك أبوا على عروة أن يأخذها لنفسه، وقالوا بالتسوية في القسمة. فصاح فيهم عنترة: ما هي قوم، أتستكثرون في عروة فرجا يقضي منه وطره، وهو من هو؟ أم من يهديكم إلى غناكم ورزقكم إذا أحفظتم أباكم؟ عندئذ علم عروة أن كل ما كان يصنعه مع أصحاب الكنيف قليل نفعه، وقد عقد العزم على حسم أمرهم والرجوع بهم إلى ديار قطفان بين أهلهم في دين الملك زهير بن جذيمة. نجد، منعج. رجع شأس بن زهير في الربيع بالسلامة إلى نجد بعد زيارة الملك النعمان بالحيرة، وقضى بعض حاجاته من هجر واليمامة. وكان كلما تعرضت له الأعاريب
رأت ما عليه من حلة الملوك وخلت سبيله. وكان وقت الهاجرة قد اشتد عليه حر الشمس، فرأى ردهة تجمع فيها ماء المطر بأرض يقال لها منعج، وهي لبني غني بن أعصر، فتجرد من كل ثيابه وترك راحلته وأمواله غير بعيد عن الردهة، فوقف بين يدي الماء وجعل يتمطى بصلبه وهو عريان. وأتته وهو كذلك امرأة أرادت الاغتسال بالردهة، فلم تكد تصدق أنها رأت مذروى استي وروان في إليتي رجل غريب، فدقت صدرها وأسرعت إلى زوجها، فلما أتاه وجده يسبح ويسبح غير سائل عن أحد. صاح فيه الرجل فقال: أنت اخرج واستر عورتك أن يراك نساؤنا، ومن أذن لك بالسباحة في الردهة وهي في حماي؟ فقال شأس: ما أنا بخارج، ولست أبالي بحماك ولا بحمى غيرك. أتدري من أنا ومن أبي؟ فعمد الرجل إلى قوسه غير سائل عن شأس وغير مبال من يكون، ورمى شأسا وأصاب ظهره إصابة قضت عليه.